انتصار كبير للقوات الأمنية العراقية، للدولة العراقية، للشعب العراقي. هذه مناسبة مهمة، أنظار العالم كله باتجاه هذه المناسبة. نسأل الله أن تمر بسلام على العراق والعراقيين.